تحية قوية لحسون العراقي، ان شاء الله بتضلك فوق. وهي نحن هون. والله يقويك يا حسون. نيك خواتهم. احساس وغريزه تفهسها خوفا، ارتكب فيكم جرما مكواة شبه شكا، لك يا حساف الخارج فيلون يصبح لي ندا، شعقل لكم ظروف مفتت الهياف عنوانه، جيناكم بمياه بنشط ترويسي مع ضميانه، على الاهانه تعودت بتشوفها دم عطشانه، غلط الفاظكم يمتى يتصحح يتم اتقانه. يا كلماتك خملة مضروبة بنج، قوة ليركس البيض ما هزت كيف الحين الزنج، لا تحكها معي ثاني بدي الساعة تعقد لي عابك، قدامك كم اي واجب تنحيني عاري كابك، مشكل جوين النجس ليه من شاف اسمي خنس، ارتبط تحب الصوت ومو سامع له اي نفس، متحد مع سار اللي ارجل منه ساري، يا خل سبوس بعد الكرادة تلعب تاخذ عارية، الثغرة طارت القهوة مرغاب، كل شوي تنشب الاداري عشان الالوان، ملتف على عبادي هالايام يمكن الضار، بكتيريا بدونه ما اشوفك الا شو صار؟ علينا. اسمك ديكور بروفيسور ريكس معناها بروفيسور ولا شيء، اما استعدي معك يا ابن الكلب ابو لسانك كريم، مستلجي لجل الهندسة عادي يفتح سرواله، حتى يحصل فلاتر صار يستعرض جماله، كل بطولة بتخسره واحنا دايما بالصدارة، ايش رايكم تاخذوا زبة تخلوا لقربكم. مرة لو تنزل بستايل مقلد، لو ارجع افتح ماضيك بساحة لندن تا مبلد، ساري كيلر ما يتطور اقدم من نظل بالساحة، وللحين تشوفه يشتي القلد كاوي ووقاحة، في اركس متى طلعت متى صار معك ريل، من الاخر انا وانت ونشوف من يطلع قتيل، مدخلين معكم مشكلتي هالكرشة الها تأثير، مرة يقلد اسلوب ساندي مرة بصوت ملا اثير، انا لو انزل شهيق زفير عكس نفسك المكتومة ما لاقي صوتك تدبير، والله معضلة عليكم تلقونا بالجولة الثانية، وانا كني اسبانيا كل يوم اشق المانيا، جاي يا اخي عيب تسرق مرة بالغربية، عيرك نايم بدماغك وتقول لهجة اجنبية، واو موضوع رابطة وفي بعض التلميحات غيروا اسم رابطتكم الى شحات فيدات، هتافات بنزل مع حيدر ويصير عندنا مصدر مشكلة. شو thanks اذا انا ربحان مثلا يدي العيال الغجر جاي ام عند التسجيل اسوي سعر مثلا على شو ال thanks بالموضوع يعني. سجل عندك دربفر هذه الجولة فيروسات، وانا كاسبر سكاي يعني بمجرد update تصبحوا لي بشر داي واي، انا اسبكم لو اعوف اللحن الفاضي تاخذوا هذا اللحن الفاضي وتقولوا فيه ينفع. يا بروفس من متى الراب صار حبو خيانة، من متى تقبيل القصص لاجل انت تراضي فلانة، اشكال صك روحه طلقة لنا ما اخذ ريل، يوم عبود لا احمر بديل ماضيكم عندي كل في شيء. ايوه يا عيني عليك، يا عيني عليك ابو شماس. سطر كلهم كانوا بنشات، يعني صعب اتواجه قدامك مصر زفار، ماني غني خرافات كل كلامنا ريل اكس، احنا بالساحة انا ياسك احنا معجزة الذات، يا غدر شو اللي عندكم لك تقول عم بعلق التاتش يا شباب، عم بعلق التاتش، لا تكون نجيب العيد تجيب الشحتة، عم بعلق التاتش يا جماعة. بالله thanks بشرفك. طيب watch and learn، watch and learn. انتم بالقوة تسبوا نفسكم بساحة الرف لكن ما بيننا لا انتم بلا رحمة ولا فيكم اي قوة. يا حرام يا حرام يا حرام، بالله كيفكم فيها بشرفكم. جمهوركم اقل من اصابع اليد وترد ريال ام سي. ابتعد روح شوف غير شي التهي فيه. ما حد قلل هالجروب النبات بس نباتين فيه. اشكال الزاوية يعشقون شي اسمه جد فك شد عنف. كتاب كلمتنا كلمتكم تحت الارض مرمية. لو كنتم الف الف هجة ينفع شبه الطائر اللقلة تصلح مقدم برنامج اطفال ترفيه. هذا صنفه يقول غلق الابواب بالليل احذروا مني لاني كائن غريب. الله عليك الله عليك. ما يستحق حتى كوميديا بس اصلا بالراب مأساوية اكثر من كلمة تراجيديا. وين يا ارجود وين؟ مثل هالاشكال بالارض انتو يا مكانكم وما بيننا مكانكم قبائل اندونوس يا تفلوني بالخدام فيلبيني. راس اكبر من محرر سيارة اللامبورجيني. تلميحات وجه تحير نص البلامة حزب باكستان ونص صيني. شوف شخصية ماريو تعال يا ساري يا شبيه الفار. فمك رائحة كريهة تهرب وشتتر. قالوا عنكم مسكين اذا رفعت ايديكم يبين شعر كثيف. اذا شافوها البشر ينتحرون اكثر بالشعر الصينيين. اتوقع تتجمع كل الحشرات اللي بالعالم تحت اياديكم يتخيلوا غابات الامازون. فتخيلوا شنو اللي صار لما كانوا بغرفة التسجيل متجمعين قادرين يتجنون اذا شوفتهم صابوا البيت. البريئة تذكرني بشخصية نيلسون مارتن. شامر شفت صورتك متأكد هذا وجهك لو شوفه طيش مقدمة برنامج اوبرا. انصدمت من شفت الحفريات اللي بوجهك حسيت انها زخرفت بوابة القصر يا قدر. هذا كان هالفيديو لعيون حسون بس والله العظيم عم بعلق التاتش يا جماعة، ما تاخذونا علقت. شكرا.